محلي محطوط على كريمه. ايه ده؟ يا نهار اسود، سلام عليكم. خد تعالى هنا يالا. ها؟ تعالى هنا. مين يالا دي اللي سكر محلي محطوط معرفش فين؟ لا ده ال دي امي كانت بعتاني اجيب فطيره بالسكر من عند ال ده انا هطلع عين امك الليله دي. أي خلاص سيبوا حماده، الواد شكله ضايع اساسا. انت تخرسي خالص. ايه؟ ولا كلمه. انا سيبه قال. هو انا كيس جوافه واقف معاكي ولا ايه؟ ولا ايه يا باشا؟ انا مش مالي عينك يالا. العفو يا باشا، العتب على النظر حقك عليا. وكمان بترد عليا؟ ده انت وقعتك سودا. خد خد تاني. يلا خد كمان يا باشا. يلا اهو. عايز فين تاني يا باشا؟ خلاص. طيب يا لهوي، خلاص بقولك يا حماده، الواد هيموت في ايدك. لسه الشلوت بتاع محمد رمضان. استنى اهو. الله يا حماده بقى، خلاص بقى. ياه خلاص بقى يا حماده عشان خاطري.